اخوان السلام عليكم. نهار مبروك كيف العاده، كيحييكم خوكم طارق حجاب من قناتكم شوف الخبر. غادي نتكلموا في المحور ديال اليوم ديال واحد الفضيحه اخلاقيه قام بها رمضان العمامره خلال الزياره ديالو مع بن مجيد تبون لقطر. كنظن كلشي عارفها، ولكن غادي نشوفوا بعض الحوايج اضافيه. بالاضافه الى غنتكلموا على انه الجزائر الان خرجت تتكلم وتطبل وتصفق وتهلل بحراره على انها دارت واحد الخطوه على حسب الزعم ديالها لرد على المغرب. وما كاين على المغرب هو اللي كاين يعني، ولكن هادشي مساله ولات عاديه ولات روتينيه ولنا كنعرفوها، فلذلك لا نتعجب من ذلك انها غتشكل واحد الحلف جديد او تحالف ضد المغرب. هذه هي المحاور اللي غنتكلموا عليها اليوم. قبل ما نبداو كنذكركم عجبكم الفيديو ما تنساوش تعطونا لايك، اشتركوا معنا في القناه وخلونا تعليقاتكم باش نعرفوا ابتساماتكم حول موضوع اليوم. كذلك مرحبا بكم في منصاتنا على مواقع التواصل الاجتماعي الاخرى باش توصلكم كل جديد. على بركه الله نبداو الفيديو ديالنا. اولا غادي نبداو نشوفوا الفضيحه التي قام بها العمامره واللي كيتبين حاجه وحده هو الفشل. شوفوا هذا الفيديو لانه فعلا مضحك. ما بغيتش انا زعما نعطيه اكثر من حجمه، ولكن ما يمكنش ندوزوا عليه مرور الكرام لانه عنده واحد الوزن دبلوماسي، لانه كان في واحد القمه وكان في واحد اللقاء مع ناس اللي كبار. وشوف شوف كيبان لك هنا الفشل الذريع اللي كتعرفوا السياسه او الدبلوماسيه ديال هذه البلاد اللي على وزن تبون قال لك هوك. تفضلوا نشوفوا نكملوا. تقدم اقتصادي. ثانيا البحث المشترك عن افضل الطرق والوسائل لضمان مكانة للغاز الطبيعي في الأنظمة الطاقوية وتثمين قيمته في الأسواق الدولية. فمن ناحية يعتبر الغاز طبيعي طاقة للحاضر والمستقبل، طاقة نظيفة مرنة. فكيف شفتوا ناعس، يعني تبون كيلقي في الخطاب وهو ناعس. ماذا تعني هذه الحركة هذه؟ كتعني جوج ديال الحوايج. اولا كتعني انه خطاب تبون كان مملا وانه هو يعرف مسبقا ماذا سيقول. ثانيا كيعني ان الاستدعاء بكثره ديال الدوران كثر عليه الحمل، لان مؤخرا كنشوفوا هما في الكويت، هما في قطر، هما في مصر، هما في السعوديه، كل مره كيدوروا كيقلبوا على باش يعني يركنوا المغرب في زاويه ضيقه. المضحك في الامر والسؤال اللي كنبغي نطرحه انا شخصيا هو ماذا كانت نتيجه كل ذلك؟ اشنو هي المكاسب السياسيه التي حققتها الدبلوماسيه الجزائريه ضد المغرب او تجاه المغرب؟ اظن انه لم يكن هناك شيء يذكر. حتى من القمه الافريقيه الاوروبيه اللي عرفنا فقط انه حضر في هذاك بن بطوش كطفيلي ما كان فيها حتى شي حاجه، وما زالوا يصرون على انها كانت ناجحه بكل المقاييس، وانها كانت ضربه موجعه للمغرب، وان البوليزاريو يعني قامت بخطوات عملاقه على حسب هذا التعبير والزعم ديالهم هما. الجرى الخاوي ديال العمامره خلاه يوصل لهذه الدرجه لانه ولا جالس في واحد المجمع اللي هو سياسي ودبلوماسي، يعني مستضفك الامير ديال قطر وانت جالس وفيك النعاس. يعني واش ما بقاتش عندك القدره باش انك تحضر في الاجتماعات؟ فانا كيبين لنا واش هذا الشخص هذا تقدر تعول عليه دوله باش انه يمثلها خارجيا؟ حنا ما كنهضروش على الناس كلنا نقدروا نعسوا وجه الناس، ما كنتكلموش على هذه المساله هذه. الناس مساله بشريه فينا كاملين، يعني المخلوقات كامله، ولكن باش انك انت ما مستعدش وما عاطيش الامر اهميه وجالس بهذيك الطريقه هذيك، يعني انت عارف عندك واحد الاجتماع مهم ولا شي حاجه فخصك تكون ارتحيتي ليه ودرتي قاديتي البروغرام ديالك الى غير ذلك. وخصوصا قلتها في واحد اللحظه اللي هي حازمه وصارمه، لانه الرئيس اللي انت جاي معاه اللي هو الرئيس ديال البلد اللي انت كتمثلها جالس كيصور، يعني كيتصور كيلقي في الكلمه ديالو وانت من موراه، يعني في هذه قمه ديال العار، وجاي في الاخر جايب واحد كيفيق فيه السيد حال فمو كيشخر ما كاينش في هذا العالم، وجاي كيفيق فيه السيد، يعني فهذا امر زعما مضحك. امر يعني والله لا انه امر مضحك ما كيدوش مرور الكرام، لانه بروتوكوليا ما عندوش مستوى. رغم ان غيخرجوا بعض الناس غيدافعوا يقول لك لا راه كلشي كيجي الناس، ولكن حنا ماشي هذا السيد كنلوموا فيه او لا كنعيبوا عليه او لا كننتقدوا انه نعس. الناس راه كلشي كينعس، حنا كنهضروا على فين الناس واش من ساعه نعس، يعني الزمان والمكان هما اللذان لم يكونا مناسبين. ماشي ما الهضره كلها ديال الناس راه حنا عرفنا كينعس. دابا الجزائر كتخرج، يعني انت كتشوف هاد الدوله هذه اللي منهم هذا ناعس باش نقول لك، هذا هو اللي ناعس وهو اللي كان كيبوس هذا الاسبوع اللي فات هو نفسه.
خرجت اسيدي هاد الدوله هذه كتقول لك اسيدي دابا تطبل وتهلل مواقع التواصل الاجتماعي واخبار رسميه والقنوات ديالها، وخصوصا هذوك نخصو بالذكر دوك الجوج ديال الشروق والنهار كيتكلموا دابا سيدي بداو بشي عناوين اللي رنانه وشي كلمات مضحكه كيهضروا دابا بواحد الطريقه اللي قال لك سيدي زعما انه غادي تنوض الجزائر مع جنوب افريقيا ونيجيريا، غادي ينوضوا سيدي غيديروا واثيوبيا عفوا غادي يديروا سيدي واحد التحالف اللي سموه الجيكات، مجموعات الاربعه، ودابا كتسمى الخطوط العريضه، مجموعات الاربعه، يعني سمعتي الاربعه تخلع كتصحاب انت والولايات المتحده والصين وداكشي كامل. مجموعه الاربعه تحالف جديد بين الجزائر وابرز اركان الاتحاد الافريقي. يعني دابا هذا هو شكون الشكار ديال العروسه هي اللي غنقولوها بالدارجه. وابرز دابا كيهضروا على رسم ابرز اركان، دابا الجزائر من ابرز الاركان، اثيوبيا من ابرز الاركان، نيجيريا وجنوب افريقيا من ابرز الاركان. دابا بغيت نعرف هاد الصفه هذه شكون عطاها لهم، هاد الصفه هذه من عطاهم هاد الصفه ديال انهم ابرز الاركان. متى وكيف كانت الجزائر من ابرز الاركان؟ الا قلتوا لي كانت ابرز الاركان في الفشل الدبلوماسي، ابرز الاركان في الفتنه، ابرز الاركان يعني في المشاكل، نقدر نصدقها نقول لك نعم. ولكن ابرز الاركان باش ملي كنقولوا مازال تقدر تقول لي جنوب افريقيا نقدروا نجربوا واحد الجغيمه ديال الماء، نشربوا على شي كويس ديال اتاي وناكلوا شي فقيقه تقدر تدوز تدفع تبلع. ولكن باش تقول لي الجزائر باش في ماذا قوه ضاربه وداك الشيء فاش باقي ديك الاسطوانه المشروخه ما بغاش تدوز. قال لك اسيدي وانه قد تم انشاء هذا التحالف للتشاور والتنسيق حول قضايا القاره الافريقيه. دابا هذه المساله هذه خصنا نركزوا مزيان هنا ونحلوا ودنينا ونتصنتوا مزيان، لان عندها هدف وتفسير واحد واوحد، ما عندهاش جوج. كيعني على انهم اصبحت الجزائر ومن يواليها، لان كنعرفوا طبيعه الحال جنوب افريقيا بشكل لا مشروط، جروا شويه نيجيريا مره هنا، اثيوبيا كذلك لا بغينا نقولوا تقريبا هكذا، جروهم باش ينشئوا هذا التحالف. علاش؟ لسبب واحد واوحد قلنا، حيث بداو كيحسوا ان هناك خطر داخل الاتحاد الافريقي، بداو كيحسوا بواحد الخطر داخل الاتحاد الافريقي. فكيف يعقل اننا نديروا تحالف وسط تحالف؟ لان يعني الاتحاد الافريقي في حد ذاته هو تحالف، علاش غنديروا وسط منه غنديروا تحالف؟ انا شخصيا واحد القضيه ما فهمتش كيفاش غيكون واحد الاتحاد بحال هذا. دابا غير مقارنه بسيطه وسطحيه بين الاتحاد الاوروبي والاتحاد الافريقي. الاتحاد الاوروبي كل دوله كتكمل اختها، كل دوله كتعامل مع الدوله الاخرى، كل دوله اللي ناقصنا كنجيبوه من هنايا. هذا هو يعني سميتو اتحاد هو تكامل، هو كيكون تكامل بين الدول الاعضاء، الا في هذا الاتحاد الافريقي. وبسبب من؟ بسبب الجزائر. دابا عندي غير سؤال، لنتصور للحظه، تصور معايا الاتحاد الافريقي ما كانتش الجزائر، لم تكن عضوا فيه، كيفاش كان غادي يكون؟ غادي يكون الهدف ديالو هو الشراكات والتعاون واليد في اليد. هذا هو الهدف ديالو، هادو هما الاتحادات. ملي كنقولوا اتحاد راه هذا هو الهدف ديال الاتحاد. دابا هادو وسط منهم بغاو يديروا النقابه، هادو هما اللي تيكونوا بحال دوك العائلات، كتلقى هادو دايرين حلف بوحدهم وهذا حلف بوحدهم، هذا ما كيهضرش مع هذا كيهضر مع هذا، كتلقى الام كتبلغز من هنايا، الاب كيبلغز من هنايا، كيجر هذا ويقول لي هذه الهضره هذه. هادو هما هذا النوع ديال العائلات، وهذا النوع العائلات كنعرفوهم كاينين بزاف في جميع المجتمعات، لا العربيه ولا الاوروبيه ولا في اي بلاد في العالم كاين هاد النماذج كاينه. وهاد النماذج هادو هما اللي كنشوفوهم دابا هنايا. دابا هادو بغاو ينوضوا ويخلقوا انقسام داخل الاتحاد الافريقي. هذا القرار بعدا باش نتفاهموا، هذا على حساب دابا يعني التصريح او على حساب الروايه الرسميه ديال الجزائر. تنقول لكم والفضل ما شهدت به الجزائر، كنهضروا على الجزائر ما كنهضروش على اي واحد، ماشي زعما كنهضروا على دوله اخرى اللي قالتها باش نقولوا، لانهم هما اللي مع ديال المغرب. بطبيعه الحال هادشي كامل كيدار ضد المغرب، ما يدار ضد حتى شي حاجه واحده اخرى. قال لك القرار جاء من الدول الثلاثه وعاد قرروا باش يضموا الجزائر، هما قالوا الجزائر. هنا شنو كيعني؟ قال لك هادشي تم على هامش القمه الاوروبيه الافريقيه. شنو كيعني؟ شنو بغاو يقولوا بهذا الخبر؟ لانه الخبر حتى لو كان صحيحا هنا خصنا نوقفوا عند بعض النقاط اللي هي بسيطه كتبان لنا بعض المرات كندوزوا على مرور الكرام. ما خصناش ندوزوا على مرور الكرام، هنا خصنا نجيو ونرجعوا على النقطه ونوقفوا. هذه كتبان لي هي النقطه الاكثر محوريه في هذا الموضوع ديال اليوم. ملي كتخرج وسائل الاعلام الجزائريه بنفسها وتقول انه هذا الخبر او هذا التحالف ديال الجيكات جاء من بعد طلب ديال الرئيس
النيجيري محمد بوخاري والرئيس ديال جنوب افريقيا والرئيس ديال اثيوبيا، وهما اللي قرروا عاد جربوا دخلوا معهم الجزائر، في شكله ما كيف يعتبر؟ الا شفتي دابا انت شكليا سطحيا شنو غتقول ايوا انتم ما عندكم قيمه. يعني آليا وتلقائيا اي انسان اللي كيفهم في السياسه ولا ما كيفهمش ولا كيف ما كان المستوى ديالو، آليا وتلقائيا غيقول لك واتا داروا عاد عيطوا عليك. ولكن هاد فراسك انه هاد الاستنتاج اللي جاك في راسك او اللي جاني انا في راسي ولا جا الاخر، كون على يقين انه هذا ما يبحثون عنه. كيفاش؟ غريب، نشرح لك. اش بغاو يبينوا هما؟ حيت مساله بحال هادي فيها واحد النوع ديال ما نقدروش نقولوا ادلال، ما وصلش للادلال، فيها واحد النوع ديال انتقاص من القيمه، او واحد النوع ديال اقل اهميه اقل. بحال غنقولوا هاد الدول عندهم واحد النوع ديال الاهميه، والجزائر عاد عيطوا عليها دخلوها، ما كانش معاهم لا بغينا نقولوا بين قوسين عضو مؤسس ديال التحالف ديال الجيكاب. اذا هاد المساله هذه ما كنظنش ان الجزائر ما فاهمها، ولكن علاش وسائل الاعلام كتذكرها رغم ان فيها انتقاص من قيمه الجزائر؟ غنجاوبك علاش. لانها بغات تبين للراي العام وللعالم على ان هي الجزائر ما مسوقاش للمغرب، وانها ماشي هي بوحدها اللي كتهضر على القرارات المضاده للمغرب، بل هناك دول اخرى. وانا راه ما كنتش باغي ندير الناس راه كلهم داير معاهم العار، والمشاكل عندهم مع نيجيريا، المشاكل مع جنوب افريقيا، المشاكل مع اثيوبيا، هما اللي بغاو يديروا واحد القرار او واحد التحالف واستدعاونا وما كاين حتى شي مشكل. هذا هو الهدف اللي باغيين يقولوا هما، باش يبينوا على انهم هما راه ما داروا حتى شي خطوه ضد المغرب، انه ماشي، او بمعنى اصح او بالاحرى انه داخل الاروقه ديال الاتحاد الافريقي ليست فقط الجزائر هي من لا تتفق مع قرارات ومواقف المغرب. حيث هذا التحالف هذا خاصنا نعرفوا شنو هو التصريح اللي خرجوا به، او التعريف اللي بغينا نقول اللي خرجوا به. كنهضروا على الجزائر ماذا قالت عنه. اما جنوب افريقيا ونيجيريا واثيوبيا لم يقولوا شيئا يذكر، زعما شيئا مهما ذا اهميه، هضروا مسائل اللي جد سطحيه. انا نشوف الجزائر شنو قالت كسيدي بحال هكا، شدد. دابا هذا نقول لك شنو ما قاله الاعلام الجزائري حول الموضوع. شدد قادة المجموعة على الحاجة إلى تعزيز دور هذا التحالف داخل الاتحاد الإفريقي. اسمع، غنمشيو خطوة خطوة باش نفهموا مزيان شنو هي النية ديالهم. دابا هذا القادة قال لك اسيدي، قال لك شددوا على الحاجة إلى تعزيز دور هذا التحالف داخل الاتحاد الإفريقي. زعما نوليو حنا أصحاب الكلمة العليا. ولكن هذه القضية هذه كتبان لكم نتوما عادية؟ كتبان لكم زعما غير داروا غير هكذاك؟ وعلاش بالضبط دابا؟ مع ماذا تتزامن؟ حنا غنجيو لها في الاخر وغنستنتجوها بوحدنا بشويه غنستنتجوها. قال لك السيدي كمنصه للجمع بين البلدان الافريقيه وتنسيق الاجراءات وردود الافعال حول قضايا القاره بطريقه اكثر استباقيه، الى جانب النظر في كيفيه تنفيذ القرارات الصادره عن الاتحاد الافريقي بشكل افضل. دابا القرارات اللي كيتكلموا عليهم هما علاش بغاو يهضروا دابا؟ بغاو يهضروا على العضويه ديال اسرائيل كعضو مراقب اللي هما باقي ما مفروضاش لهم، اللي كيقولوا وكيزعموا كذبا وزورا وبهتانا انه علقوا ان طردوا الاسرائيلي من الاتحاد الافريقي كعضو مراقب، وهذا ليس صحيحا. تم فقط تعليق ماشي العضويه، المناقشه، لان كانت هناك امور اكثر استعجاليه واكثر اهميه، اللي منها الانقلابات، منها الارهاب، ومنها خصوصا يعني المحاوله ديال الانقلاب اللي كانت الاخيره في غينيا بيساو، والمشاكل اللي كاينه في مالي الان. اذا شنو بغاو يديروا؟ بغاو يعطيو هذيك الصوره على اساس انهم راه تمكنوا من انهم يكونوا عندهم كلمه صلبه وقويه داخل الاروقه ديال الاتحاد الافريقي، وبالتالي وبناء عليه استطاعوا طرد اسرائيل كعضو مراقب، وهذا ليس صحيحا. باقي الان كيقولوا في الاخبار ديالهم، باقي الان كيهلوا بها، باقي الان في الاذاعات الوطنيه ديالهم، مواقع التواصل الاجتماعي، وتا من يصدقهم من الشعب ومن النشطاء ديال مواقع التواصل الاجتماعي يهللوا ويطبلوا الموضوع رغم انه ليس صحيحا. القرارات اللي بغاو يتكلموا عليهم دابا بغاو يبينوا على ان القرار خصو يولي يخرج من واحد القوه اللي غتكون لداخل، بحيث انه دابا هذيك المخطط اللي موجدوا للمغرب باش انه يطرد البوليزاريو من الاتحاد الافريقي، اللي كيف قلنا ومازال غنقولوها مساله وقت.
بغاو يخلقوا واحد التكتل او واحد التحالف اللي يعكسوا بحال مجلس الامن. دابا ديال السياسه اللي بغاو يديروا هما، رغم ان الاتحاد الافريقي عنده مجلس الامن والسلم اللي المغرب اصبح عضوا متميزا فيه. من الاعضاء الخمسه المتميزين، لان كاين 15 كاين 5 وكاين 10. هاد الخمسه كياخذوا واحد الامتياز ديال العضويه ديال 3 سنوات، واحد منهم هو المغرب، بالاضافه الى الرئاسه اللي خداتها السنغال الان، الرئيس ديال السنغال اللي خداها اللي هو حليف مقرب للمغرب. اذا المغرب ولا عنده واحد الوزن كبير. زائد مساله اللي ما نساوهاش اللي هي مهمه، انه المغرب حشد اكثر من ثلثي الاصوات ديال الدول الاعضاء داخل الاتحاد الافريقي، تقريبا وصل 40 دوله. اذا بقات لي 14 دوله اللي بقات داخل الاتحاد الافريقي، زائد هذيك الجمهوريه ديال الوهم اللي هي غطير بحالاتها، يعني 54 زائد واحد هي 55 اعضاء. كنهضروا الاعضاء، اما الدول راه 54 ماشي 55. اذا شنو بغاو يديروا؟ هاد المساله اللي بغاو يديروا اسقاط ديال ما يحدث داخل اروقه مجلس الامن الدولي، ماشي مجلس الامن ديال الاتحاد الافريقي، بحيث ان دوك الدول اللي كتكون اعضاء في مجلس الامن واخا كيخرجوا بشي قرار، مثلا كيصوتوا على شي قرار ديال الادانه ولا شي حاجه، ولا شي قرار ديال المنع، ولا شي قرار ديال شي حاجه بحال الشكل، شي قانون كيخرج جديد يدين واحد البلاد ولا شي حاجه، ماذا يحدث؟ كينوض واحد من الاعضاء الخمس الدائمه في مجلس الامن اللي هي الصين والولايات المتحده وروسيا وبريطانيا وفرنسا، عنده حق النقد الذي يسمى حق الفيتو. ولو ينوضوا كاملين كلهم بدون استثناء يصوتوا على واحد القرار، تنوض واحده من الدول عندها حق النقد، عندها حق الفيتو، يعني كتنقد هذا القرار وكيسقط. اذا هادشي اللي بغاو يديروا هما، بغاو يخلقوا واحد التحالف تما لداخل اللي يبداو يطوروا فيه شويه، يبداو يتملقوا داخل الاتحاد الافريقي، ويبداو يقلبوا على واحد الفرصه اللي يكون فيها مثلا الرئاسه عند واحد من الحلفاء المقربين لهم. واش يديروا تما؟ يدخلوا ان هاد الجي 4 تقدر تولي جي 5، تقدر تولي جي 6، جي 7، تقدر تبقى غادي وكتزاد في الاعضاء، ولكن هما ماذا بهم يخليو في واحد الشردي ما بيناتهم. هاد الاعضاء هادو كيبان لي بالنسبه لي دابا على حسب الراي ديالي كيبان لي كافي بالنسبه لهم. اذا شنو غيديروا؟ بغاو يجيو وعطاو واحد القيمه وواحد الوزن باش ان غدا وبعد غدا، يعني دابا كيفرشوا لها باش غدا ولا بعدو شنو تولي تقول لك حنا عندنا حق النقد، وتصوت عليه لا ونوض الرئيس ويثني عليه، ويديروا ويستغلوا فرصه انه كاين رئيس سما. بنفس الطريقه ديال لما ناض فكي اللي هو الرئيس الحالي، فاش عطى العضويه ديال عضو مراقب لاسرائيل بلا ما الجا الاعضاء، يعني بغينا نستغلوا هذه النقطه هذه. لذلك احذر هنا خصنا نحضروا بالنا نردوا بالنا مزيان. هنا خصنا نعرفوا شنو هي النوايا ديال الجزائر دابا. انا غنقول لكم شنو هي النوايا ديالها في هذه النقطه هذه. النوايا ديال الجزائر الان هي انها تريد ان تماطل الى ان تنتهي الرئاسه الحاليه ديال الرئيس السنغالي، لانه المغرب الان الى ما مشاش حتى فعل المسطره ديال انه يطرد البوليزاريو من الاتحاد الافريقي الان، غيولي خصو يتسنى شي مره اخرى، لان دابا عندنا جميع المقومات. شنو خصنا؟ عندنا ثلثين ديال الاعضاء هما كاينين كلهم مع المغرب، وما كيعترفوش جمهوريه الوهم، مستعدين يطردوها من غدا. عندنا الرئاسه ديال الرئيس السنغالي اللي هو حليف مقرب للمغرب، وعندنا العضويه ديالنا في مجلس الامن والسلم الافريقي لمده 3 سنوات. اذا ما خصناش نخليو الا طاح واحد من هذه المقومات، هاد لي زانغريدون نقص لينا، غنولي في موقف اضعف مما نحن عليه اليوم. اذا حنا في موقف ديال القوه اللي ما عمرنا ما كنا فيه داخل الاروقه ديال الاتحاد الافريقي بحال اليوم. اذا هذا الموضوع كنطالب انه يكون بعجاله، يعني ما نتعطلوش فيه، خصنا نبداو، لانه دابا هاد الجيكات غيبداو هذوك سميتو بالداري سميتو منوار، هادو منوار جداد غيبداو يقلبوا لك عامين يدخلوا منها ويبداو يخرجوا، حيت هما هادشي كامل شنو باغيين يديروا؟ باغيين يديروا غير بالبلاء وفتنه، باغيين يماطلوا الى ان يتغير الوضع، ما يبقاش الرئاسه عند السنغال او المغرب ما يبقاش عضو، تنتهي العضويه ديالو الى غير ذلك. هادشي علاش كيقلبوا. لذلك الان هادو كلهم مؤشرات يجب ان ناخذها بعين الاعتبار ونكون حذرين وما نفكروش بزاف، نقولوا نتوكلوا على الله. ضروري هذه مساله خصنا نديروها. قال لك سيدي التحالف الجديد سيكون الاكثر قوه في افريقيا سياسيا، كونه يضم ابرز الدول الوازنه داخل الاتحاد الافريقي. دابا هذه الوازنه حطوها على راسهم، وقال لك سيكون اكثر قوه في افريقيا سياسيا. دابا هذه التلميحات هذه خصنا نردوا لها البال، يلمحون الى انه يكون تما واحد التحالف اللي علاش هما تيقولوا اكثر قوه سياسيا. غنشرح لك علاش. ماشي لان عندهم سياسيين محنكين ولا عندهم واحد الرؤيه سياسيه عميقه ولا بعيده، لا،
فقط لان كنهضروا على الجزائر كتشري الدمم كنعرفوها. كنهضروا على اثيوبيا يعني مسيطره واحد شويه نوعا ما على الدول المجاوره مثلا بحال اريتريا والصومال الى غير ذلك. عندنا نيجيريا لان عندها الغاز وعندها البترول، يعني كلها دول اللي وازنه من واحد الناحيه شاده دول اخرى. وحنا كنعرفوا من اكبر المشاكل اللي كاينه في القاره السمراء شنو هي المشكل الاقتصادي. اذا هذوك الدول كلها بشكل او باخر هاد الشرديمه هاد الربعه هادو عندهم واحد التاثير مباشر او غير مباشر. هذا الشيء علاش عطاو راسهم الحق انهم يقولوا التحالف الجديد سيكون الاكثر قوه في افريقيا سياسيا. هما دابا تيخرجوا عرفوا راسهم دابا المغرب ما تكلمش على هذا الموضوع، ما هضر عليه ما والو. خرجوا دابا تيتكلموا هما الجزائر كتقول كان المغرب خائف ومتوجس من هذه الخطوه لانها خطوه معاديه له، ولان الدول المشكل المجموعه معروفه بمواقفها الرافضه لتهميش القضيه الصحراويه. يعني احنا رجعنا دابا لداك الشيء كنا هضرنا عليه، هادشي كامل دابا هادشي كله الدور منا وخرج منا ونقز الحيط ودور من هاد الجهه كله باش نجيو لواحد النقطه معروفه شنو هي المغرب. هنا فين كيبان لك انه هاد الخطوات هذه ما يمكن تدار الا امام دوله اللي فعلا عملاقه، لان الدوله اللي كانت ما كتعطيهاش واحد الوزن ما تقدرش دير الخطوات كلها. دابا نتوما جالسين بالتحالفات، جالسين بالانشطه العقيمه الدبلوماسيه، جالسين بالمواقف يعني الفارغه باش تهدموا المغرب، ومع ذلك ما كتصوروا حتى شي حاجه، رغم انه المغرب ما تكلمش يديروا تحالف ولا ما يديروش كيبقى شغلهم. المغرب كيتعامل بطريقه اخرى. المغرب كيفاجئ، المغرب كيدرس الخطوه. يعني كندرسوها عندنا، ما كندرسوهاش كنديروش داكشي اللي كيديروه هما راه حاجه بسيطه، وكيديروا هديه والتصفيقات وهي والحيحه في الزنقه والشوها كيديروها كيموتوا عليها، في الاخر ما كاين والو. المغرب ما كيدير والو، يعملوا في صمت، كيدير هادشي هذا وفي الاخر كيجي كينفذ. فلذلك هما دابا المشكل هو انهم السكوت ديال المغرب كيخافوا منه، يعني كيعرفوا هذاك السكوت من بعد منو غتجي العاصفه. دابا خرجوا سيدي قال لك المغرب يتباكى، المغرب لا يحترم القرارات، وانه الان يذرف دموع التماسيح خصوصا بعد فشله في ضم اسرائيل. المغرب اول وقبل كل شيء ما هضر على ضم اسرائيل، ما هو المغرب فقط لم يعارض. يعني بحالو بحال باقي الدول، بحال الدول الاخرى باستثناء الشرذمه ديالهم. يعني المغرب ما جاب اسرائيل دخلها ما حتى شي حاجه، يعني انه وافق ما بين 54 دوله فلا يعني انه هو اللي كان كيجري. المغرب ما كان كيجري، ما كان عنده دور محوري ما حتى شي حاجه في الموضوع هذا. علاش بالضبط؟ علاش ما قلتوش القضيه على الدول الاخرى اللي عندها علاقات مع اسرائيل؟ علاش ما قلتوش على جنوب افريقيا بنفسها اللي اسبوع من قبل هذاك التاجيل ديال الجلسه كان مستقبل السفير الاسرائيلي تما في بريتوريا، هذا الرئيس اللي كتهضروا عليه دابا نتوما اللي الرئيس ديال جنوب افريقيا. علاش ما تهضروش على اثيوبيا اللي عندها علاقات وطيده مع اسرائيل؟ علاش ما تهضروش على 46 دوله اللي كتربطها بهم علاقات طيبه وعميقه واستراتيجيه وشراكات هامه مع اسرائيل وتعترف بدوله اسرائيل؟ علاش؟ اذا هنا كيبان لك ان هذه الهضره كامله وهذا المسلسل كله باش يرجعوا للخاتمه الاخيره، الا وهي انه المغرب يتباكى. وهذه ملي نتوما بلاتي هذا التحالف دابا درتوه، علاش غتهضروا على المغرب؟ التحالف راه وسط 54 دوله، يعني 54 دوله كلها متفقه، كلها عجبها الحال، وكلها قالت لكم نعم وعطاتكم التزكيه باستثناء المغرب. هنا فين تقدروا تهضروا على المغرب بهذه الحاله هذه. اما اكيد فانه الاتحاد الافريقي غينقسم الى معارض ومؤيد ولا مبالي. علاش بالضبط المغرب؟ كنظن الجواب عندكم. عاشت المملكه المغربيه الشريفه ولا عاش من خانها ولا غالب الا الله. اخوان كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. الا عجبكم ما تنساوش تعطونا لايك، اشتركوا معنا في القناه وخلونا تعليقاتكم باش نعرفوا ابتساماتكم حول الموضوع اليوم. كيحييكم اخوكم طارق حجاب من قناتكم شوف الخبر، والسلام عليكم ورحمه الله.